السلام عليكم اخواتي الاعزاء، اتمنى تكونوا بخير. بسكوت النهارده من البسكوتات الجميله جدا، هيحبها الكبير والصغير. الصغير بسبب شكلها الجميل وكمان طعمها، والكبير طعمها بيدوب وهتعجب الكل باذن الله. اتمنى في البدايه ما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك في القناه، وما تنسوش تفعلوا الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل الوصفات. ولو بتشرفوني لاول مره ما تنسوش كمان تعملوا جوله سريعه على محتوى القناه، باذن الله هتعجبكم. هتلاقوا عليها تشكيله جديده من الوصفات والحلويات والمخبوزات باشكال جديده، وكمان بنقدم على القناه اهم الاخبار المتداوله على السوشيال ميديا، وكمان مجموعه نادره جدا من الفواكه والخضروات اللي هتشوفوها لاول مره. القناه متنوعه، اتمنى طبعا تعملوا جوله سريعه على المحتوى وتشوفوا الافكار اللي بنقدمها. لو بتشرفوني لاول مره حبيت اشارك معاكم مجموعه من الوصفات اللي شاركناها مع بعض على القناه. زي ما حضراتكم شايفين دي كلها وصفات شاركناها مع بعض على القناه، بالاضافه كمان ان القناه عليها مجموعه تانية متنوعه وجميله ان شاء الله هتعجبكم من الوصفات. وجبات عشاء، وصفات للمدرسه، حلويات سهله وبسيطه، وعاملين على القناه كمان وصفات دايت ووصفات كيتو دايت. وصفة النهاردة سهلة وبتدوب وجميلة جدا، والأولاد هيحبوها. بسكوتة على شكل أرنب بإذن الله هتعجب الكل. يلا بينا على طول نسمي الله ونصلي على الحبيب المصطفى ونشوف وصفة النهاردة عملناها ازاي. أتمنى طبعا نتبع كل المقادير بالظبط، وطبعا هقول البدايل في الفيديو بتاعنا. يلا بينا على طول نسمي الله ونشوف وصفتنا. في وصفتنا هستخدم مقدار 250 جرام من الزبدة، والزبدة بتاعتنا لازم تكون طالعة من التلاجة عشان تديكي نتيجة كويسة. قطعت الزبدة في البولة بتاعتنا وحطيت عليها مقدار 2 عدد من البيض، والبيض بتاعك يكون بدرجة حرارة المطبخ. ادي هنا حطيت هنا مقدار عدد 2 من البيض. بعد كده انا هستخدم في الوصفة بتاعتنا زيت جوز الهند، ممكن تستبدليه بزيت عادي. اخدت هنا مقدار حوالي كوباية الا ربع او 3 معالق كبار من زيت جوز الهند. لو بتستخدمي زيت عادي هيبقى كفاية نص كوباية. بعد كده بنفس الخطوات هنا حطيت شوية من الفانيليا، وهستخدم في الوصفة بتاعتنا سكر بودر جاهز، مش هستخدم سكر عاملينه في البيت، لان السكر البودر الجاهز بيبقى عليه كمية من النشا. فهنا انا هستخدم منه مقدار حوالي كوبايتين الا ربع من السكر البودر الناعم. لو ما عندكيش سكر بودر ناعم، نعمي شوية من السكر، ضيفي حوالي مثلا كوباية ونص من السكر، عليها حوالي ربع كوباية من النشا. النشا بتفرق في الوصفة وبتنعمها وبتخليها احلى. زي ما حضراتكم شايفين ابتديت بقى الخطوة دي مهمة جدا في الوصفة، ان انت تخلطي المقادير دي كلها مع بعضها وتنعمي كل المقادير مع بعضها عشان كلها تتجانس مع بعضها، وبالاضافة كمان الخليط يفتح لونه معاكي زي ما هنشوف دلوقتي. بقعد كده اعمل الخطوه ديت حوالي هنا مثلا 3 4 دقايق. طبعا انا فصلت الكاميرا وعملت الخطوه ديت شويه كده لحد ما نعمت الخليط كله مع بعضه، وتاكدت ان الزبده ساحت وكل المكونات اختلطت. بعد كده ضفت على وصفتنا حوالي نص معلقه كبيره من البيكنج باودر. وبعد كده ضفت هنا الدقيق بالتدريج. هنا النشا مهمه في الوصفه، انا استخدمت سكر جاهز عشان في كميه من النشا. فضيفي هنا حوالي ربع كوبايه من النشا لو هتستخدمي سكر عادي. بعد كده بضيف بقى الدقيق بالتدريج. ضفت هنا مقدار كوبايتين من الدقيق. بعد كده بضيف كمية كمان من الدقيق بالتدريج لحد ما اوصل لقوام العجين زي ما هنشوف دلوقتي. العجينة بتاعتنا هتاخد حوالي 4 كوبايات من الدقيق، ولكن بتضيفيهم بالتدريج لحد ما توصلي للقوام اللي انت هتشوفيه دلوقتي. اخر كوبايه معايا ضفتها كلها بنفس الخطوات لان العجينه معايا كانت طريه. وادي وصفتنا، العجينه بتبقى طريه يا دوبك، بس العجينه بتاعتك ما تلزقش في ايدك، يا دوبك بس تحطيها كده في ايدك تبص تلاقيها خلاص ما عادش بتلزق وما عادش بتمسك في ايدك. عجينتنا كده بقت جاهزه. اخدت جزء من العجين وحطيت عليه معلقه من الكاكاو، ودلوقتي هبتدي اخلطه كويس وهعجنه، وهنشوف دلوقتي طريقه التشكيل بتاعتنا. طريقه التشكيل بسيطه جدا زي ما هنشوف، وخطواتها سهله. اقعدي على ترابيزه او اقعدي في مكان وابتدي شكلي الوصفه ديت، باذن الله هتعجبك. تشكيلها بسيط زي ما بقول لحضراتكم، ولكن هنا عاوز طولة بال شويه. زي ما حضراتكم شايفين هنعمل هنا كور، منها كبير ومنها صغير. دلوقتي هنشوف مع بعض طريقة التشكيل. اول كرة معانا حسيت ان هي حجمها كبير شوية، اللي هي الراس بتاعة الارنب، فقطعت منها حتة. وبعد كده ببتدي بقى اشكل شكل الكور. دلوقتي بقى هنبتدي نشتغل في الجسم بتاعنا. عملنا هنا قطعتين في الشكل بتاعنا ده، تحت هنا الراس بتاعتنا. وبعد كده عايزه اعمل الجسم بتاعه او القفص الصدري. هعمل هنا قطع على شكل هنا على شكل طويل شويه بالشكل بتاعنا ده. هعملها هنا حوالي 3 صفوف تحت بعض زي ما هنشوف. ببتدي كده اصغر الوحدات عشان الحجم بتاعي ما يبقاش كبير جامد. طبعا هنا الحجم ده يرجع لك، ممكن تعملي ارنب كبير خالص، ممكن تعمليه صغير اصغر من ده، زي ما انت عايزه على قد هنا الحجم اللي انت حباه. عملنا الراس، بنبتدي دلوقتي نعمل الجسم، ونعمل هنا الجزء اللي تحت كده. بنبتدي نعمل هنا الجزء الطويل شوية ده لثلاث هنا صفوف زي ما هنشوف. بعد كده زي ما حضراتكم شايفين بقى لنا واحدة، وكده هنبقى خلصنا أول تاني جزء معانا اللي هو الجسم اللي في النص.
هنيجي بقى لمراحل التشكيل بعد كده. احنا معانا الجزء اللي هو البني هنبتدي ناخد منه قطعة، وطبعا هنا ببتدي طبعا لو اي قطعة لقيتيها كبيرة وانت شغالة صغريها. ببتدي كده اعمل الجزء اللي تحت ده، وبعد كده ابتدي اعمل الرجلين. لما تيجي تعملي الرجلين ابتدي هنا يعني كبري وبعد كده صغري. يعني هنا اول واحده مثلا ممكن تعمليهم اول اتنين اعمليهم كبار شويه، بعد كده ابتدي صغري الكور عشان يديكي شكل رجل هنا وتبقى حلوه معاكي. طبعا هنا زي ما حضراتكم شايفين عملنا الرجل بتاعتنا. الخطوه اللي بعد كده بقى بنبتدي نعمل الايد زي بنفس الخطوات اللي حضراتكم شايفينها دلوقتي. هي كمان الايد هي كمان هنعمل كوره كبيره، بعد كده اصغر فاصغر زي ما هنشوف. ممكن تعمليها 3 كور 4 كور زي ما انت عايزه. انا الكوره التانية حسيت ان هي صغيره شويه فحطيت كوره اكبر منها بعد الكوره الاولانيه، وبعد كده اخر كوره معانا عملتهم على 4 كور بنفس الخطوات، وكل الكميه الموجوده معايا هعملها بنفس الطريقه. الايد التانية بنفس الشكل هنعملها بنفس الخطوات، كوره كبيره كوره اصغر منها بعد كده فاصغر خالص زي ما هنشوف. طريقة تشكيل بسيطة ولكن هي بتاخد وقت شوية معاكي، ولكن في النهاية طبعا النتيجة لما بتبقى النتيجة تعجبك بإذن الله هتحسي طبعا انت الوقت بتاعك ما ضاعش على الفاضي، وكمان هتعجب الأولاد. والبسكوتة كمان طعمها جميل جدا. أتمنى طبعا تجربوها بالمقادير اللي قلنا عليها في الفيديو. بإذن الله البسكوتة هتطلع ناعمة وبتدوب وطعمها لذيذ جدا. بعد كده هاخد بقى جزء من هنا العجينة اللي هي عليها كاكاو، هبتدي أعمل العينين والمناخير وهعمل كمان البق. عملت هنا العينين، حسيت ان المناخير كبيره شويه شلت منها جزء، وبعد كده هبتدي اثبتها. اخر جزء معانا اللي هو البق هعمله على شكل هنا شريطه كده، وبعد كده هبتدي اثبته. يبقى انا اخر جزء في الارنب بتاعنا بعد ما هنثبت البق يبقى انا الودان بتاعته عشان طبعا يبان شكل الارنب بتاعنا يبان حلو. اخر جزء هجيب جزئين من العجينه البيضه، وبعد كده هعملهم بشكل طولي شويه، وبعد كده هثبتهم. لو لقيتها طبعا في الاول انا حسيت ان هي طويله شويه فقطعت منها حته. ادي اول ودن معانا وادي تاني ودن معانا. وطبعا هنا العجينه بتاعتنا ديت لما تتحط في الفرن هي نفسها هتمسك في بعضها زي ما هنشوف. اول ارنب معانا زي ما حضراتكم شايفين جميل جدا. اول ارنب معانا عملناه بنفس الخطوات. دلوقتي هعمل معاكم واحده كمان، وبعد كده هكمل كل الكميه الموجوده معانا زي ما عملنا اول جزء. ببتدي كده اشكل هنا بنفس الخطوات اللي شكلنا بيها وصفتنا. طبعا هنا هتعملي كل الكميه الموجوده معاكي، وبعد كده قبل ما تحطيهم في الفرن لازم تكوني مولعه الفرن قبل ما تحطي فيه البسكوت بحوالي 10 دقائق. وطبعا هنا الفرن بتاعك في تسويه البسكوت الفرن ما بيكونش عالي، بيكون هادي خالص، ممكن كمان اوطى من تسويه الكيك عشان البسكوته تطلع مظبوطه معاكي. البسكوته بتاعتنا ديت ما تحمرهاش جامد، بتطلع لونها يعني ما بين يعني مبيض شويه. يعني مثلا هنشوف دلوقتي شكلها في النهايه البسكوته ما تحمرهاش جامد عشان طبعا البسكوته ما تتحرقش معاكي، وهنشوف دلوقتي التسويه بتاعتها. عملت بنفس الخطوات. طبعا هنا بسرع معاكم الفيديو بنفس الخطوات كده. عملت الوش وعملت هنا الجسم من فوق، وبعد كده عملت هنا اخدت قطعه من البني، وبعد كده بعمل هنا القطعه البني اكنها المقعده مثلا يعني بتاعه الارنب بتاعنا. وبعد كده ببتدي اعمل الرجل زي ما حضراتكم شايفين، بعمل هنا كور اصغر فاصغر بنفس الخطوات. بعد ما هخلص بقى كمية هنا الرجل بتاعتنا هبتدي اعمل الايد، وهعمل كمان الباقي الخطوات البق والعين والمناخير وكمان الودان. هكمل هنا الارنب بتاعنا وهكمل باقي الخطوات. وبعد كده هنا وصفتنا هحطها في الفرن. هنشوف طبعا الصينيه بتاعتنا ديت هتاخد معانا حوالي 4. بعد ما هنخلص الاربع وحدات هنبتدي هنا ناخد بقى وصفتنا هنحطها في الفرن اللي احنا مولعينه قبلها بحوالي 10 دقايق. وبعد كده هنسوي البسكوته بتاعتنا وهنشوف شكلها النهائي. البسكوته بتاعتنا كمان ممكن بعد ما تخلصيها تنزلي نصها في الشوكولاته وتحطيها في جوز الهند. كنا نزلنا الفيديو اللي فات بسكوته بنفس العجينه ديت ولكن بشكل مختلف. اتمنى طبعا تشوفوها، طريقه تشكيلها بسيطه جدا وكمان طعمها لذيذ، وتشكيل النهائي باذن الله هيعجبكم. لو ما شفتوش الفيديو اللي فات ان شاء الله هسيبه لكم في اللينك اللي في اول تعليق. بسكوته ان شاء الله هتعجبكم. اتمنى طبعا تجربوها، وزي ما بقول لكم المقادير سهله وكمان بتعمل لنا كميه كبيره. خلصنا هنا الودان، باجي على اخر حاجه اللي هي العينين. ببتدي هنا اعمل العينين والمناخير والبق، وهكمل بقى كل الكميه زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض. اخر حاجه عملت البق كده بنفس الخطوات. لو لقيتيه كبير شويه ممكن تصغريه. عملت البق بتاعنا وبعد كده خلصت هنا تاني ارنب معانا. هنا عملت 4 بنفس الخطوات. هاخدهم احطهم في الفرن ونشوف شكلهم النهائي.
ادي البسكوته بتاعتنا زي ما حضراتكم شايفين بعد ما خلصناها، بسكوته جميله جدا محتفظه بشكلها. طبعا هنا لو اتكسرت او اتكسر جزء منها طبعا هنا دليل ان البسكوته ناعمه وبتدوب وجميله جدا. ادي الشكل بتاعنا جميل جدا بنفس الخطوات. هنجيب هنا واحده كمان اللي جنبنا ديت اتكسرت الجزء اللي تحت فيها او هنا رجله اتكسرت بالشكل ده، هنقطع هنا ونشوف البسكوته بتاعتنا قد ايه ناعمه وبتدوب. الحقيقه بسكوته جميله جدا. اتبعي الخطوات واتمنى طبعا ان تعملوها بنفس المقادير بتاعه النهارده. باذن الله البسكوته هتعجبك جدا وهتبقى هي وصفتك المعتاده. اتمنى وصفتنا تكون عجبتكم، واتمنى ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والاشتراك في القناه. والوصفات اللي شفناها في اول الفيديو موجوده كلها على القناه، واللي محتاج اي وصفه يكتب لي في التعليقات. ودمتم في رعايه الله وحفظه. ولو لسه معانا دلوقتي لحد دلوقتي ما تنسوش تصلوا على الحبيب المصطفى. والسلام عليكم وكل سنه وانتم طيبين.